هوب اعتقد تغطى. بس انا بخاف نام لحالي بابا. معقول؟ انت صرت شاب ولازم تتعود تنام لحالك. لا تخاف. بس هذا البيت مو بيتي. شو هالحكي ابني؟ هون كمان بيتك. لا لو بيتي ما كنت خفيت. يا عمري انت ليك. ما بيصير، الولد لازم ينام لحاله، انت عم تدلعه كتير. هاي الأوضة إلك وأوضتك لحالك، وفيك تنام وانت مرتاح، وإذا خفت تطلع لعندي اتفقنا. يلا نام، شوف الدلافين بمنامك. يلا تصبح على خير. أنا جعت كتير يا خطار، أنت محلي شو بتعمل؟ بتاكل؟ عثمان؟ اجت اجت اجت. صحة وهنا. لكن معقولة خلي حبيبي يشرب الشوربة باردة؟ هي ما بتنشرب باردة. شو عم تعملوا؟ ما تحمل الجوع. عثمان؟ بعدين انت شربتي الشوربة اللي انا عملتها. ابني إلا لكارولين يسلموا ايديكي. ليش بدي إلا؟ هيك العادة، مو هي اللي ساوتها؟ يسلموا ايديكي. صحة وهنا. خلصت. شبعت؟ بدك سخن لك شي تاني؟ في كمان شوربة؟ في في امو تكرم عينك، كرم عينك. هاي البطون عبينا وهلا صار فيك تنام وانت مرتاح. يلا وهلا احلام سعيده. شعوري بالوحده بيشبه كتير شعور شخص بالبحر البارد المعتم، بتخاف من العتمه، بتخاف من البرد، وبتخاف من الغرق، وبتحاول انك تهرب، بس لوين؟ كل مالها عم بتزيد العتمة وبيقوى البرد والخوف. وانا بعد كل محاولاتي بالهروب قدرت افهم انه البحر هو نفس الحياة اللي عايشها، وانسجمت مع الخوف والبرد والعتمة اللي جواتي. وبعد هيك ابدا ما بقيت لحالي. Thank you.
شربتها؟ أمي؟ شربتها؟ كانت طيبة؟ شو يا أمي؟ شوربة العدس. شربتها؟ عجبتك؟ شربتها، عجبتني. لكان أنت شربت شوربة العدس اللي عملتها هديك المرة، وكانت طيبة وعجبتك. أمي؟ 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 عثمان، بتعرفي انك بتعملي شوربة العدس اطيب من هاي المرة؟ هي ما بتعرف تعملها، بس اكلتها لاني جوعان كتير. انا اسف ماما، ما عاد عيدة. انا اشتقت لك كتير.